أهلا بيكم. النهاردة معانا معلومات جديدة ومثيرة للاهتمام عن تطورات سريعة جدا في ملعب مولاي الحسن في الرباط. أهلا بيكي. فعلا الموضوع ده لافت للنظر جدا، خصوصا حتة السرعة دي. بالظبط. المصادر اللي معانا بتتكلم عن وتيرة إنجاز غير عادية. خلينا نشوف إيه اللي بيحصل هناك بالظبط. تمام. هو اللي واضح إن في شغل مكثف، مش مجرد تجديد عادي. المعلومات بتقول إنهم خلصوا مراحل وبدأوا في مراحل تانية على طول، كأن الشغل ماشي بسرعة الصاروخ. وده اللي يخلي الموضوع مهم بشكل خاص. أكيد في سبب للسرعة دي، أكيد. والسبب واضح طبعاً، تجهيز الملعب لاستضافة ماتشات في كأس الأمم الأفريقية 2025. مظبوط. حدث كبير زي ده محتاج استعدادات ضخمة وفي وقت قياسي غالبا. والمصادر بتدي تفاصيل، بتقول إن المدرجات السفلية خلصت خلاص. خلصت بالفعل. ده إنجاز كبير في حد ذاته لو بنتكلم عن الفترة الزمنية. ودلوقتي الشغل بدأ في المدرجات العلوية، مفيش وقت بيضيع. النقطة دي مهمة برضو. بناء المدرجات العلوية ده خطوة تانية كبيرة، بس في نقطة أهم كمان مذكورة. اللي هي؟ الهدف الأكبر للتجديد ده مش بس المدرجات. تقصد تغطية الملعب بالكامل؟ بالظبط كده. تغطية الملعب بالكامل دي بقى اللي بتوضح حجم التطوير. ودي خطوة مش سهلة، أكيد بتغير شكل الملعب تماماً. تماما. ده بيخليه ملعب بمواصفات مختلفة خالص، مش بس عشان الشكل، لا، ده بيأثر على تجربة اللعب والجماهير وبيحميهم من أي عوامل جوية. نقدر نقول إن التغييرات دي، المدرجات الجديدة والتغطية، هي اللي هتخليه جاهز فعلاً لاستقبال حدث قاري زي ده؟ أكيد. دي بتنقله لمستوى تاني خالص. يبقى خلاصة اللي وصل لنا لحد دلوقتي شغل تطوير سريع جدا في ملعب مولاي الحسن. جداً. المدرجات السفلية انتهت والشغل دلوقتي في العلوية. تمام. والهدف الأكبر هو تغطية الملعب بالكامل استعداداً لكأس الأمم 2025. مظبوط. الصورة كده واضحة، والسرعة دي بتورينا قد إيه الهدف ده مهم، وإن الاستعدادات ماشية على قدم وساق. وده يخلينا نفكر في حاجة يمكن أبعد شوية. إيه هي؟ يا ترى بعد البطولة وبعد كل التطوير ده، إيه هيكون شكل الملعب وتأثيره المستدام؟ على نادي الفتح الرباطي مثلاً، أو على الرياضة في العاصمة بشكل عام. سؤال مهم جدا للتفكير فيه بصراحة. هل كل ده هيترجم لحضور جماهيري أكبر بعدين؟ هل هيشجع استثمارات تانية؟ دي نقط محتاجة متابعة. فعلاً، دي كانت نظرة سريعة على التطورات دي بناءً على المصادر المتوفرة. شكرا جزيلاً. شكرا ليكي.